اخر. من صلى صلاة الفجر فهو في ذمة الله. هاكا احنا حمينا ربي مش ال sécurité وحدنا. راني نقول لك زعما اودي، راني نقول لك يا ودي ها قارة طرف كي راني نقول لك، راني نقول لك هاودي اش تقول لي، راني نقول لك، راني عارف غاية اش راني نقول لك، تبعني تربح. راني نقول لك هاودي اش تقول لي طرف، راني نقول لك بالك. هذا يسموه trafficking. الله اكبر. Bon هذا خوتي غادي تسمعوا بعينيكم بوديكم شا غادي يقول. قارا قارا اسمع شي يقول عليه بولحيه. قال لك يغني بصح عنده تقوى الايمان الله عز وجل، راه يغني ولكن بطريقة تاع هداية، يهدي. Trap King ناس ملاح كاع يعرفوه، على بالي كاع الناس تعرفه، فيه يغني غنى نقي، خاطيه زط، خاطيه شراب، خاطيه غبرة، خاطيه كل شوية. هذا على بالك هذا يكون يغني حتى يصلي. الله اكبر، عبك عنده واحد التقوى، راه يصلي في الراب، القلوه منا النيك منا العطايا. الله اكبر. ها قلت لك هادو ناس غير راهم يدمروا، مش ليس علاقة مع الدين. انا من الناس اللي ما يحبوش الالقاب. هذا الانسان يغني بما يسمى الراب، الغنى حرام ومعصية لله. شاورة Trap King يغني بما يرضي الله. خلينا من فوبيا، خلينا ما نعرفهاش انا فوبيا هذا، والله ما نعرفه كي داير. كثرت عليا صاحبي فوبيا فوبيا، اروح تشوف، روح روح من قبيلة صاحبي راك تلعب لي على المهم، الناس تضحك معانا وانت قاعد لي فوبيا. ديروا لي مكتب فوبيا هذا، وين نعرفه انا؟ وين نعرفه انا هذا فوبيا؟ قود انت قارا اسمع. احنا كامل خاطينا العاصي، الله يهدينا الى سواء السبيل، لكن كاين فرق انك تعصي بينك وبين الله، فرق انك تعصي. شوف تحليل، شوف تحليل، شوف هذه حلل هاي وفي السماء رزقكم وما شوف انسان، شوف الله عز وجل شو كي غادي يحلل له بولحيه. تعرف علاه خاف منه. دوك نقول لك علاش خاف منه. ها قارا نقول لك علاش خاف من Trap King. مافيا في البلاد، مافيا ينيك السوق نعم. لا واه ناس ملاح، راني نقول لك Trap King ناس ملاح. لا Trap King يجبده والناس تطلع عليه وصايم. ما قلتلكش انا Trap King حقار، انا ماشي اوبيرا تاع الزلة. لا Trap King ناس ملاح، Trap King جابده والناس تطاير طلع عليه وصاي. ما قلتلكش انا ماشي ناس ملاح، انا قلت لك انا قلت انا كذبتك خويا ولا نكلاشي، مانيش كلاشي انا البولحيه هو اللي راه خالعني ماشي Trap King. سمعت؟ لعل الانسان هذا يجي نهار ويتوب، هكا باه نكونوا واضحين. هذا الانسان يجي النهار ويتوب، هذا الصلة مع الله عز وجل، لان هذا الانسان يرى الرؤيا. هذا البولحيه، ها ولا البولحيه ما نطولكش، ها ولا البولحيه، ها ولا Trap King. Jamais تولي classe طفلة اللي تخدم الواحد لواحد اللي تجي دير واحد ما قالك الشافي كيما يديك حتى واحد. روحوا واحد اخر. من صلى صلاة الفجر فهو في ذمة الله. هاكا احنا حمينا ربي مش ال sécurité وحدنا. راني نقول لك زعما اودي، راني نقول لك يا ودي ها قارة Trap King، راني نقول لك، راني نقول لك هاودي اش تقول لي، راني نقول لك، راني عارف غاية اش راني نقول لك، تبعني تربح. راني نقول لك هاودي اش تقول لي Trap King، راني نقول لك بالك. هذا يسموه Trap King. الله اكبر. Bon هذا خوتي غادي تسمعوا بعينيكم بوديكم شا غادي يقول. قارا اسمع شي يقول عليه بولحيه. قال لك يغني بصح عنده تقوى الايمان الله عز وجل، راه يغني ولكن بطريقة تاع هداية، يهدي. Trap King ناس ملاح كاع يعرفوه، على بالي كاع الناس تعرفه، فيه يغني غنى نقي، خاطيه زط، خاطيه شراب، خاطيه غبرة، خاطيه كل شوية. هذا على بالك هذا يكون يغني حتى يصلي. الله اكبر، عبك عنده واحد التقوى، راه يصلي في الراب، القلوه منا النيك منا العطايا. الله اكبر. ها قلت لك هادو ناس غير راهم يدمروا، مش ليس علاقة مع الدين. انا من الناس اللي ما يحبوش الالقاب. هذا الانسان يغني بما يسمى الراب، الغنى حرام ومعصية لله. شاورة Trap King يغني بما يرضي الله. خلينا من فوبيا، خلينا ما نعرفهاش انا فوبيا هذا، والله ما نعرفه كي داير. كثرت عليا صاحبي فوبيا فوبيا، اروح تشوف، روح روح من قبيلة صاحبي راك تلعب لي على المهم، الناس تضحك معانا وانت قاعد لي فوبيا. ديروا لي مكتب فوبيا هذا، وين نعرفه انا؟ وين نعرفه انا هذا فوبيا؟ قود انت قارا اسمع. احنا كامل خاطينا العاصي، الله يهدينا الى سواء السبيل، لكن كاين فرق انك تعصي بينك وبين الله، فرق انك تعصي. شوف التحليل، شوف التحليل، شوف غادي يحلل لها. هاي هاي، وفي السماء رزقكم وما. شوف انسان، شوف الله عز وجل، شوف كي غادي يحلل له بولحيه. تعرف علاه؟ تعرف علاه خاف منه؟ دوك نقول لك علاش خاف منه. حقا نقول لك علاش خاف من Trap King. مافيا في البلاد، مافيا، ينيك السوق امه. لا لا، واه ناس ملاح، انا نقول لك Trap King ناس ملاح. لا، Trap King يجبده والناس تطلع عليه وصايم. ما قلتلكش انا Trap King حقار، انا ماشي اوبيرا تاع ولا Trap King ناس ملاح. Trap King جابده والناس تطاير طلع عليه وصاي. ما قلتلكش انا ماشي ناس ملاح. انا قلت لك انا قلت انا كذبتك خويا ولا نكلاشي، مانيش كلاشي. انا البولحيه هو اللي راه خالعني، ماشي Trap King. مات. لعل الانسان هذا يجي نهار ويتوب، هكا باه نكونوا واضحين، هذا الانسان يجي النهار ويتوب، هذا الصلة مع الله عز وجل، لأن هذا الإنسان يرى الرؤيا. هذا البولحية، ها ولا البولحية، ما نطولكش، ها ولا البولحية، ها ولا Trap King. jamais تولي classe، طفلة اللي تخدم ال classe. واحد واحد اللي يجي يدير واحد، ما كان لك بزاف كيما يديك حتى واحد.